الله. غادي نحاولوا نديروا واحد ليكزارسيس دابليكاسيون على شابيتر جوج ان شاء الله باذن الله. دونك ليكزارسيس هذا كتبت لكم في الطابلو، دونك غادي نقراوه الجميع باش نجاوبوا على الاسئله. ولكن قبل هذا الشيء خاصكم ديجا تكونوا شفتوا البارتي ديال شابيتر جوج لي زانديز لي فورمول او العلاقات باش يجيكم ليكزارسيس ساهل. يعني ديجا تكونوا حافظين دوك العلاقات باش تفهموا هادشي اللي كنقول دابا، سينو ما تفهموش. دونك سي سا. دونك ليكزارسيس كيقول عطاك واحد الطابلو، دونك هذا راه خديتو من الاكزامان ديال 2015 2016. دونك خديتو من الاكزامان بالنسبه للناس اللي كيقراو عندهم سيوب المبكر، راه كنحطو في 2015 2016 كوبي كولي. عطا عليه 6 نقاط، كنعطى عليه 6 6 نقاط، كنعطى عليه 6 بوان. دونك فريمون تعطى ساهل وكيتعطى ديما بهاد الطريقه. يعني الا كنتي عارف غير العلاقات يعني ما تخافش. دونك هذه هي الطريقه باش كيتعطاو لي زانديس. دونك عطانا واحد لي بيان، يعني بيان ا بيان بي و بيان سي. دونك هذه اول حاجه كيعطيك لي بيان اللي غتخدم عليهم، اللي هو لو بيان ا لو بيان بي اي لو بيان سي. قال لك عندي البري اون 2010، يعني البري صغير. اذا حنا خاصنا نشوفوا بعد الاعوام اللي عندي. انا عندي هنا 2010 وعندي 2015. دائما نتوما ملي تجيو تجاوبوا قول 2010 صغر من 2015. اذا 2010 انا اعتبره ان موانزا هو راني الصغير، وهذا هو راني الكبير، يعني نعتبره ان. سي سا. دونك كيفاش كيجيك ساهل في الخدمه وصافي. منين كتدير هذه اذا هنا ديجا البري ديال 2010 يعني البري ديال ان موانزا دوني، ها هو ديال ا و بي و سي عندي دوني. البري ديال 2015 قال لك خاصك تلقاه. عاوتاني الكونتيتي كونسومي، الا البري هو الثمن باش كنشري داك الكونتيتي اللي استهلكت. عاوتاني الكونتيتي اللي استهلكتها في 2010 هاهي عندي دوني، والكونتيتي ديال 2015 خاصك تحسبها بالنسبه للبيان ا وبالنسبه للبيان بي اي بالنسبه للبيان سي. داكوغ. من بعد شنو قال لك؟ قال لك عندي لا فارياسيون دو لا كونسوماسيون، يعني التغيرات ديال داك الاستهلاك اونتر 2010 و 2015 elle a diminué. شنو قلت لك؟ ملي كيكون لوغمونطاسيون كدير 1 بلس لو 2%. في الكونتيتي ملي كيكون ديمينيسيون كدير 1 موان لو 2%. دونك في لا فارياسيون التغيرات ديال لا كونسوماسيون اونتر 2010 و 2015 elle a diminué، يعني كيهبط ب 25% بالنسبه ل A، وكيتاوغمونطا هو كيطلع ب 5% بالنسبه لو بيان بي. وقال لك استاني سا فيدير كونستون ثابت، يعني بالنسبه لو بيان سي. سي سا. عاوتاني قال لك عندي لي زانديس دي بري، ديما كيعطيك هكا، يعني كيقول لك كيعطيك لا فارياسيون، يعني كيعطيك طابلو كيعطيك البري ديال لاني صغير ديما الكونتيتي ديال لاني صغير ديما كيعطيها لك محدده. انت اللي خاصك تغوشيرشي عليها هو تغوشيرشي على البري والكونتيتي ديال لاني الكبيره اللي هي 2015. ديما هذه اللي كتعطى انك تغوشيرشي على البري ديال لاني الكبيره والكونتيتي ديال لاني الكبيره. ديال الصغيره كيكون عطيها لك دوني واجده. كيعطيك لا فارياسيون ديال كونسوماسيون ديال الاستهلاكات اللي استهلكت انا بالنسبه لي 3 بيان ا بي و سي. دونك الاولى عطاك راه كتهبط ب 25% بالنسبه ل A، الثانيه كتاوغمونطا ب 5% بالنسبه ل B، و كتكون ستاني يعني ثابته يعني في نفس الخط بور لو بيان سي، يعني ما كتطلع ما كتهبط، كتبقى يعني في التوازن في ليكيليبر بور لو بيان سي. قال لك لي زانديس دي بري، عندي الانديس ديال بري A بالنسبه ل 2015 2010 راه ديجا عطاتك العلاقه ديالها، عطاها لك واجده هو 2.16. عطاك الانديس ديال البري بي بالنسبه ل 2015 راني كبيره على راني صغيره، يعني على ان موانزا عطاك 0.95. ولكن شنو قلت لكم انا لو تريك اللي قلت لكم العلاقه وهو لو تريك عطاه والناس مشاو حطوا هاد الشيفر هكاك، دونك كينقص النقاط. دونك ردوا بالكم الحساب كيخرج كل غلط. دونك ليكزارسيس كا ديك 6 ما يعطيهالكش كامله بيان سور. عطاك لانديز البريسي مي ديال 2010 2015، يعني لاني ان موانزا على ان، يعني لاني الصغيره على الكبيره. عطاك العكس هي 0.50. دونك حنا نورمالمون خاصنا نلقاو الكبيره على الصغيره. هذه هي الانديس اللي انا خاصني نلقى. داكور. دونك هادو عطاوهم لك عاديين، مي هذه عطاك المقلوب. دونك خاصك دير المقلوب واحد على، هي اللي قلت لكم العلاقه ديالها. خاصكم تكونوا حافظين غير علاقات وراكم تعرفوا تجاوبوا. اذا السؤال قال كومبليتي لو طابلو، يعني كمل هذا الطابلو.
et calculer les indices suivants. دائما هذا هو السؤال اللي كيتعطى، وهو انك خاصك تكومبليتي لو طابلو، يعني تحسب البري والكونتيتي ديال لاني الكبيره ديما كتعطى، وكيقول لك كالكولي لي زانديس اللي هما لاس بيرس و باسو. سي سا. دونك بيان سور حبسوا الفيديو وحاولوا تكتبوا ليكزارسيس حيت غنمسحوا باش ندير لا ريبونس. دونك خاص ديجا يعني تبعوا معايا في لي دوني د ليكزارسيس باش ما تقولوش منين جبت هذا الشيء. دونك حبسوا الفيديو وكتبوا ليكزارسيس وكملوا معايا لا كوريكسيون. دونك نديروا لا ريبونس. دونك دابا نكومبليتي لو طابلو. هذا هو اول سؤال، وهو انني خاصني نكومبليتي لو طابلو. دونك باش نكومبليتي خاصني نحسب البري ديال 2015 والكونتيتي ديال 2015. نبدا بالكونتيتي حيت هي اللي ساهله. اذا قلنا نقول بور لو بيان ا. شنو هي الكونتيتي ديال لاني الكبيره، يعني ديال ان، يعني ديال 2015 هي الكونتيتي قلت لك ديال 2010 اللي هي الكونتيتي ديال ان موان 1 هي اللي عطيتها لكم العلاقه فوا. بالنسبه لو بيان ا قلت لك كيهبط، القيمه ديالها كتهبط. دونك ديمينيي بشحال؟ ب 1 بلو 1 موان لو تو بورسون، سا فو دير ديمينيي. دونك غنطبق 1 موان لو تو بورسون و لو طون نعطيوها 25%. اذا الكونتيتي ديال 2010 طبقنا العلاقه، الكونتيتي ديال ان اللي هي ديال 2015 هي الكونتيتي ديال ان موان زا، يعني الكونتيتي ديال لاني صغيره فوا 1 موان لو تو بورسون. سا فو دير قالك هو في لي دوني في لا فارياسيون راه لو بيان ا ديميني ب 25%. اذا الكونتيتي غنخرجوها هنايا، الكونتيتي ديال 2010 هي 40. اذا قلنا 40 الا ضربتها في 1 ناقص 25%، دونك كتبقى غير كالكول شحال كتعطيك في يعني في لا ريبونس. دونك في الاولى درنا pour quantité 2015 1 moins 1 plus et c'est ستاني. دونك واش كتحسبوها؟ دونك هي 40 فوا 0.1. غنجيب الكالكول ونحسبوها باش يكون كاع باش من ها هو الكالكول هنايا نحسبوها في الكالكولاتريس. بقا نضيعو شويه د الوقت. دونك 40 1 ناقص 25% هي 1 ناقص هي 75%. دونك هي 0.75 ياك، هي 40 في 0.75 ونشوف شحال غادي تعطيني. دونك بالكالكولاتريس 40 فوا 0.75 كتعطي 30. دونك كتعطي 30 حيت انا هنايا عندي غير ليكزارسيس ما عنديش لا كوريكسيون. دونك كتعطي 30 يعني ما عنديش لا ريبونس. سي سا. دونك هادي بور بيان ا. بور بيان بي كنحسبو دابا لي كونتيتي. بور بيان بي اذا شنو هي الكونتيتي دائما ديال لاني الكبيره؟ نفس العلاقه، هي الكونتيتي ديال لاني الصغيره 2010 فوا بالنسبه لو بيان بي فوا 1 بلس لو تو بورسون. علاش؟ حيت سامبلومون قال كاين عندي لوغمونطاسيون في لو بيان بي. اذا قلنا الكونتيتي ديال 2010 بالنسبه لو بيان بي هي 200. اذا 200 نضربوها في 1 زائد 5% اللي هي 200 نضربوها في 1 بلس 0.05. دونك اذا شحال غتعطي في الكالكول؟ نحسبوها نيشان. دونك 200 فاكتور بيان سور 1 بلس 0.05. دونك هادي تعطيني 210. دونك تعطيني 210 غير 210 غتعطي 210. اذا بور بيان سي يعني فريمون الا كنتي ضابط العلاقات راه سي فاسيل. بور بيان سي الكونتيتي ديال 2015 هي الكونتيتي ديال 2010 فوا 1 بلس لو طون بورسون. اذا لو طون واش هنا معطي لو ستاني يعني كاين توازن. دونك 0% يعني ما كاينش. دونك هاهي هاد 200 نضربها في 1 زائد 0%. اذا قلنا اذا الكونتيتي ديال 2000 عفوا الكونتيتي ديال 2015 كتساوي الكونتيتي ديال 2010 فوا 1 بلس لو طون ولا 1 موان لو طون. انا عندي هنا ستاني ثابت. دونك اذا لو طون بورسون عندي هو 0% ما كاينش ما معطينيش. دونك 0 اذا 1 زائد 0 هي 1. اذا الكونتيتي ديال 2010 في 1 هي الكونتيتي ديال 2010. اذا انا عندي ليغاليتي اونتر الكونتيتي ديال 2015 والكونتيتي ديال 2010. اذا دائما هنايا ردوا بالكم كملاحظه منين يقول لك
في واحد لو بيان بانه ستاني ما كاينش اوغمونطاسيون ولا ديمينيسيون، كاينش واحد التغير، فديما لي كونتيتي ديال العام الكبير كيكون هو الكونتيتي ديال العام الصغير. اذا قلنا الكونتيتي ديال العام الصغير ديجا نعطي 30، اذا هو الكونتيتي ديال العام الكبير اذا هو 30. سي سا. دونك هادو لي كونتيتي يعني ديال 2015 انا لقيتهم. دونك دابا غادي نلقى من بعد لي كونتيتي باش نكمل الطابلو ديالي بالتمام، غادي نلقى لي بري دابا ديال 2015. اذا كغادي ندير نلقى لي بري، كنطبق غير العلاقات، كنطبق غير العلاقات. اذا باش نلقى لي بري ديال 2015 بالنسبه لو بيان ا لو بيان بي اي لو بيان سي، بطبيعه الحال انا عطيني لي زانديس دوني، عطيني لانديس ديال بري ا وبري بي وبري سي اللي هو دوني عطيها لي واجده. اذا انطلاقا من دوك لي زانديس اللي عطاني نحاول نلقى لي بري. اذا فعطيني يعني بور بيان ا لانديس ديال بري ا بالنسبه ليكزارسيس 2015 2010 شحال كتساوي؟ قال لك كتساوي بري ا 0.95 كتساوي 0.95 ياك. دونك عطاها لك هذه دوني. اذا كوريسبون، اذا شنو هي لانديس البري ا ديال ليكزارسيس ان على ان موان ا؟ راه عطيتها لكم في العلاقات في الحصه اللي فاتت، هي البري ديال ا يعني ديال اكس، البري ديال لو بيان ا يعني ديال 2015 على البري ديال ا ديال 2010. ليكزارسيس ان هنا ان موان ا سي سا. اذا هذا كيساوي 0.95. اذا كوريسبون. اذا دابا انا البري ديال ا 2010 ديجا دوني، مي ديال 2015 ما عنديش. اذا هذا شنو كيساوي؟ هو 0.95 فوا البري ديال 2010. اذا البري ديال ا ديال 2015 كيساوي شحال؟ هو 0.95 فوا البري ديال ا ديال 2010 اللي دوني. البري ديال ا ديال 2010 ها هو 10، ها هو راه كاين في الطابلو عطيه لك دوني. اذا فوا 10. دونك شحال هادي تعطيني هنا؟ هادي جو بونس راني حسبتها بري ا 2015 هي هادي فوا البري اللي كتعطيني 9 دونس. دونك هذا ديجا حسبتها انا هنايا، دونك كتعطي 9 دونس. سي سا. هادي بالنسبه لانديس البري ا. دابا باش نخرج الانديس ديال بري بي، يعني بوغ عاوتاني لو بيان بي، بوغ لو بيان بي. اذا لانديس البري بي بالنسبه ل 2015 2010 اللي كتساوي ديجا عطاها لك دوني اللي هي 2.16 كوريسبون. الى لانديس نفس العلاقه هي البري دو لو بيان بي ديال 2015 على البري دو لو بيان بي 2010. دونك كنطبق غير العلاقه اللي عطيتها لكم في الكور اللي هي 2.16 كوريسبون. اذا هنايا نخرج البري ديال بي ديال 2015. اذا البري ديال لو بيان بي ديال 2015 اللي بغيت هو 2.16 في هاد لو بري ديال بي ديال 2010 اللي معطي دوني اللي هو 100. دونك سي سا كتطبق غير العلاقه. اذا قلنا اذا هنا شحال غادي تعطيك؟ 216. دونك يعطي 216 سي سا. دونك هادشي غير كالكول، يعني غير كتحسب غير بالكالكول. دونك دابا بوغ لو بيان سي، دونك واش tu as compris؟ جيسبيغ تكونوا فهمتوا، كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي اللي كندير، حيت فريمون كنطبق غير العلاقات. حسبت لي كونتيتي بور بيان ا بي سي، دابا كنحسب لي بري بور بيان ا اي بي سي بالنسبه لاني الكبيره. اذا انا ديجا عاطيني لي زانديس دوني بالنسبه لبري سي، عاطيني لانديس ديال بري سي ولكن ردوا بالكم ديال 2010 2015 دلاني صغير على كبير. اذا هنا راه عكسها. شحال كتساوي؟ عاطيها كتساوي 0.50 0.50. اذا انا شنو هي لانديس ديال 2010 2015 قلت لكم كعلاقه، يعني هي 1 على لانديس ديال بري سي 2015 2010. دونك شنو درت انا في البري ا و بي؟ دائما انا باش نلقى يعني البري ديال واحد لاني كبيره خاصني نخدمها بلانديس من لاني كبيره لاني صغيره، ماشي العكس. اذا خاصني انا لانديس البري ديال لاني الكبيره على الصغيره. اذا هذه هي 1 على هي المقلوب داكوغ اللي كتساوي 0.50 كوريسبون. نخرج هاد لانديس، انا هذه هي اللي بغيت بعدا تنخرجها عاد نحسب ديك الساعه
البري ديال 2015. اذا البري ديال سي لو بيان سي ديال 2015 هو اللي بغى 2010. اذا قلنا هو هذا كتلعب هو صفر هو واحد على لانديس ديال هذا اللي هو 0.50. اذا قلنا هذا اذا كان واحد على لانديس هذا كتساوي 0.50 كوريسبون. اذا شنو الانديس ديال هذا هو واحد على 0.50. يعني كاين معادله، يعني اذا قدتي هذا الانديس وضربتيها في 0.50 كتساوي واحد. اذا شنو هي هذه؟ هي واحد على 0.50. وهاد 0.50 هي واحد على هاد لانديس ديال 2015. هي مقلوب، كندير غير مقلوب باش كتعطيني هذا لانديس ديال 2015 هي واحد على 0.50. حتى كنلقى يعني هذا المقلوب، حتى كنلقى المقلوب. دونك الله يعطيكم السر ردوا بالكم في هذه، ملي كتلقى المقلوب واحد على 0.50 وكتكتبوها بالكالكول. هذه ما عنديش هنايا، واحد على 0. كتعطي جوج. دونك ملي كنلقاها عاد كنجيو كنحسب. دونك عاد كنجيو كنحسب البري ديال 2015. اذا كندير انا عندي عاوتاني اي ديال بري سي ياك البري سي ديال 2015. هذه 2010 شحال لقيتها؟ كتساوي جوج. اذا بها غنخدم. واش فهمتوا؟ دونك فريمون ساهل كوريسبون. اذا غادي تبقى العلاقه اللي كنعطيكم هي البري ديال لو بيان سي ديال 2015 على البري ديال سي ديال 2010 اللي كتساوي جوج. اذا وانا بغيت ديال 2015 دونك هي هذه في هذه كوريسبون البري ديال سي ديال 2015 شحال كتساوي؟ هي جوج فوا البري ديال سي ديال 2010. اذا هي جوج فوا البري ديال سي ديال 2010 هي معطيه هي 25. جوج في 25 اذا قلنا هي 50. سي سا. دونك 5 بجوج 10 0 هذا جوج 4 1 5 هي 50. سي سا. دونك وكنكون بهذا لقيت البري ديال هذا وعمقت الطابلو. دونك دابا انا عمقت الطابلو، حسبت لي كونتيتي وحسبت لي بري. دونك ملي دابا نمسح من بعد ملي حسبت لي بري لي كونتيتي وعمقت الطابلو دابا صافي عندي لي كونتيتي لي بري. دونك كتولي تسطر باش ما نضيعش الوقت انا في الطابلو. كتسطر داك الطابلو انا نولي كاع نسطر وغادي نكتب داكشي اللي لقيت. دونك انا ديجا دابا الطابلو اصلا خاصني نديرو ضروري باش غادي نحسب لاسبيريس و باسو. دونك خاصني نديرو ضروري. دونك كنجي نولي نعاودو ندير البيان، ندير ا، كندير بي وكندير سي. ياك الخانه الاولى اذا لقيت انا عندي ديجا البري ديال 2010 كندير هكا الكونتيتي ديال 2010 كندير البري ديال 2015. يعني ملي كنلقى دوك البري كونتيتي كندير الكونتيتي ديال 2015. من بعد انا بغيت لاسبيريس و باسو. اذا شنو لاسبيريس؟ كنكتبو هنا لاسبيريس ديال ليكزارسيس 2015-2010 هي لا سوم est égale à n est égale à a. ديجا لا سوم هو المجموع، يعني بري فوا الكونتيتي على لا سوم ديال بري فوا الكونتيتي. داكور. او باسو ديال 2015-2010 كذلك هو لا سوم بي فوا كيو est égale à n est égale à a على لا سوم est égale à n est égale à a bien sûr ديال البي فوا الكيو. دونك هنايا درنا ليكزارسيس ان اللي هو 2015 وهنا ان هو 2010. اذا هنا ان موانزا يعني 2010 ان موانزا هادشي اللي قلنا خاصك تحضر بطريقه. هنا قلنا كذلك البري 2015 خدام على ليكزارسيس صغيره 2010. اذا هنا غندير الكبيره اللي هي 2015. الا درت هنا 2010 هنا كندير الكبيره 2015. اذا دابا شنو خاصني نقبط البري فوا الكونتيتي ديال 2015-2010. دونك كنحطها هكا بي 2015 فوا كونتيتي كيو ديال 2010. هذه هي الخانه الاولى. بيان سور من بعد لو بيان سي كنجي كندير توتال، حيت التوتال انا هو اللي بغيت المجموع. انا بغيت لا سوم، لاحظ انا بغيت لا سوم دونك كندير توتال. اذا البري ديال 2015 كونتيتي 2010. من بعد خاص نلقى البري ديال 2010 كونتيتي 2010. هيا البري 2010 فوا الكونتيتي
ديال 2010 يعني فريمون غير الحساب غير الكالكول. من بعد نلقى البري ديال 2015 الكونتيتي ديال 2015 البري ديال 2015 هو الكونتيتي ديال 2015 واخر خانه هي البري ديال 2010 اللي كتحط العلاقه كتبان الكونتيتي ديال 2015. لي زانديس كيتعطاو هكا تيكيلي والنهار اللي غيتحط ليكزامان الا ما تحطش بهاد الطريقه اجي نقولوها لي وسورتو بالنسبه للطلبه اللي كيبقاو في فاس ومسيو البوكر كيعطي بحال هاد الطريقه ديما في لي زانديس اللي وماشي غير هو يعني جميع حيت انا كنخدم بالسيستم ديال جميع لي بروف يعني ما نخصصش واحد لو بروف يعني كنخدم يعني اون جينيرال صافي داك ستاتيستيك هادشي اللي كاين يعني ما كاينش شي حاجه من غير هادشي في لي زانديس دونك كيتعطى ديما بهاد الطريقه خاصك تكون ضابط غير العلاقات وتعرف تلعب بيهم ففريمون كيتعطى ساهل. اذا دابا صافي عندنا نعمر البري ديال 2010 ديجا في الطابلو اصلا عندي اذا هي 10 هنا 100 هنا 25 الكونتيتي ديال 2010 هي معطيه 40 200 40 200 30 البري ديال 2015 هي 30 البري ديال 2015 هنا 30 قلنا هنا 210 لا الكونتيتي بعدا هذه الكونتيتي ديال 2015 هي 30 لقينا هنا لقينا بالنسبه ل 210 ياك وبالنسبه ل 30 صافي نقول لك بحالها هاهي الكونتيتي ديال 2010 هي ديال 2015 صافي ديال ستاني يعني ثابت دونك 30 بالنسبه للبري ديال 2015 يعني البري شحال لقينا ديال ا 9 ونص اذا البري ديال 2015 لقينا 9 ونص هو ا ديال 2015 هو 9 ونص بالنسبه لبي لقينا 216 بالنسبه لبي 216 ياك وبالنسبه لسي لقينا 50 دونك كنكتبو غير داكشي اللي لقينا دونك انا عمرت في الطابلو من بعد كنحسب هادو باش نلقى لاسبيرس او باسو دونك كي كندير كنحط البري ديال 2015 ها هي 9 ونص كنضربها في الكونتيتي ديال 2010 فوا 40 يعني كتبقى غير الضرب صافي الطابلو عندك كتبقى غير الضرب عاوتاني هنا بري ديال 2015 216 فوا الكونتيتي ديال 2010 فوا 200 9 ونص في 40 216 200 ياك كونتيتي ديال 2010 وي 200 وعندي 50 في 30 كتعطيك ديسون دونك انا ما نضيعش وقتها في الحساب تتحسبوا نتوما في الكالكول في الدار ديالكم دونك ما عنديش نضيع يعني وملي كتلقى كدير لا سوم ديالهم ايتيغال لا سوم هي هادي زائد هادي زائد هادي كتعطيك هاد لا سوم هاد لا سوم اللي عطاك هو اللي كتجي تحطو سي سا هو اللي بغيت انا هو التوتال عاوتاني هنا كندير البري ديال 2010 ها هو الكونتيتي ديال 2010 يعني 10 في 40 حسبوها نتوما 100 في 200 و 25 في 30 وكدير لا سوم هي هادي سا بلس سا بلس سا كتعطيك لا سوم ايتيغال ها لا سوم ديال بي ديال 2010 كونتيتي 2010 دابا البي ديال 2015 كونتيتي 2015 ها هي بي كونتيتي 9 ونص في 30 ياك ديال 2015 216 210 ياك 210 هادي راه 210 وهادي 50 في 30 وكدير لا سوم يعني سا بلس سا بلس سا ايتيغال سا عاوتاني البي ديال 2015 فوا الكونتيتي ديال البي ديال 2010 فوا الكونتيتي ديال 2015 البري ديال 2010 فوا الكونتيتي ديال 2015 هاهي 10 في 30 ياك 100 في 210 25 في 30 لا سوم هي سا بلس سا بلس سا ايتيغال سا من بعد كنجي لا سبيرس لا سوم بي 2015 2010 ها هو لا سوم شتيه ديال 2015 2010 كتحطوه هكاك شيفخ على شيفخ اللي هو لا سوم بي 2010 كونتيتي 2010 ها هو لا سوم لقيتي لا سبيرس دونك نلقاوها هنايا 2.13 داكوغ دونك هذه حسب هذه المهم تلقاوها شي حتى تحسبوا في الكالكولاتور حيت كنت انا ديجا حاسبها هنايا واخا ما حسبتهاش اذا قلنا عاوتاني هذه
لا سون بي ديال 2015 كونتيتي 2015 فين هي؟ ها هي لا سون ديالها كتجي تحطو هنا على لا سون بي 2010 كونتيتي 2015. ها لا سون ديالها كتعطيك شيفر وكتكون حسبتي. واش هادشي صعيب؟ فريمون يعني كيتعطى ساهل بزاف. دونك هادي الطريقه باش كتحطو لي زانديس. وبهذا نكون ساليت شابيتر جوج اللي هما لي زانديس. يعني فقط ضبطوا العلاقات وحاولوا تخدموا هاد ليكزارسيس حيت فريمون الا خدمتوه غيسهل عليكم لي زوطخ اكزارسيس. صافي غتعرفوا كديروا تعملوا بالعلاقات حيت حافظينهم وعارفينهم. دونك فالحصه الجايه ان شاء الله نحاول ندير لكم اخر شابيتر وبها نكون ساليت ستاتيستيك ديسكريبتيف. فجيسبر كو تكونوا فهمتوا. الا فهمتوا بيان سور ديروا جيم كومونتير وبارطاجيو وشكرا على المشاهده.